السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ بلاتي بقات الكاميرا. شخباركم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كي دايرين مع الحجر الصحي؟ ياك الحمد لله. بعد الحمد لله راه بدا يترفع علينا الحجر الصحي تدريجيا الحمد لله، ولكن نبقاو دايرين احتياطات ديالنا، حيت كما كتعرفوا حنا سبيطاراتنا على قد الحال. السبيطارات على قد الحال، فالله يخليكم بقاو دايرين احتياطات ديالنا كلها. راه المرض باقي كاين وتنطلبوا الله يرفع علينا هذا الوباء. المهم حبابي، اليوم جيت لكم بواحد الوصفه والله العظيم اللي غادي تبقاو ترحموا لي عليها. راها كنقاد غتبقاو ترحموا لي عليها. هاد الوصفه مزيانه للناس اللي كيعانيو من المعده. آه، المعده ماشي ساهله، الله يسر، الله ينجينا وينجيكم في حرق المعده صعيب وماشي ساهل. اليوم جيت لكم بواحد الوصفه اللي مجربه 100%، مجربه خويا. على فكره البنات، اخوتي خواتاتي، انا هاد الوصفات اللي كنجيب لكم كلهم حتى كيكونوا مجربين، حيت انا ما نقدرش نريسكي بحياه ديال الناس ولا هذا ولا كنقلهم من شي فيديوهات في يوتيوب. قسما بالله العلي العظيم اي وصفه ان شاء الله غنجيبها والا راها مضمونه وحتى مجربه فينا حنا الاولين عاد باش نعطيها لكم. المهم البنات، انا هاد الوصفه جيت نشاركها معكم لان انا خويا مسكين كما قلت لكم سبق لي وقلت لكم كان عنده ورم في المعده ديالو، والحمد لله من بعد الله سبحانه وتعالى كان السبب ديال الشفاء ديالو في واحد الوصفه انا غنوريها لكم. زريعه الكرافس. زريعه الكرافس البنات، ها هي زريعه الكرافس كما كتشوفوا. هذه كانت من بين الاسباب من بعد الله سبحانه وتعالى في الشفاء ديال خويا. قسما بالله العلي العظيم مني غادي نجربوها غادي تبقاو ترحموا عليا بها. المهم انا غنقرب الكاميرا باش تشوفوها مزيان. المهم البنات، هي هذه الزريعه، هي هذه ديال الكرافس، راه هي هذه. على فكره البنات، انا هاد الوصفات غادي نقول لكم كيفاش غادي تستعملوها. المهم الخوت، هاد زرعه الكرافس بعدا انا راه جداتي الله يرحمها توفات سوسيه، وحنا فاش كنا صغار نهائيا واش الدواء يدخل عندنا للدار الا بعض المرات، فكداوينا الله يرحمها مسكينه غير بالاعشاب. الا قلت لكم شي حوايج والله الا غادي تبقاو تضحكوا. المهم هذه كانت تسببت في الشفاء ديال خويا وحتى واحد السيده كانت جارتنا قلناها ليها والحمد لله. مسكينه كانت هذيك السيده كدير تيو على معدتها، وكانت هي عندها جرثومه في المعده. فهذه ما عندكم ما تخافوا منها من والو، غير تمشي تاخدي 5 دراهم من عند العطار ديال قول ليه زرعه الكرافس او ما يسمى بذور الكرافس. هما كيكونوا بحال هكا. صافي غادي تشدوا. انا ما عنديش كثيره بزاف حيت انا ديجا حنا ما تسخطاناش من الدار. عندنا انا الناس مرض بالماء. ليمنه كتقتل في المعده. انا ماما مسكينه هي قاتله المعده، وعندي واحد خويا قاتله المعده، فحنا ما تسخطاناش. غير هاد شويه لقيتو باقي عندي قلت غادي نصور به باش تبقاو ترحموا عليا بها. المهم الخوت كما قلت لكم هاد غتمشي عند العطار قول ليه عطيني 5 دراهم ديال زريعه الكرافس. ها هي كتكون حبوب، انا وريتها لكم باش تكونوا متاكدين منها. صافي غادي تاخذوها، غادي تنقيوها وغادي طحنوها وبشويه على حساب هذا. غادي تطحنوها حتى تولي غبره. من غادي تولي غبره ها هي هنا عندنا حنا، حيت حنا كما قلت لكم ما تتخطاناش من الدار. صافي غادي تطحنوها وغادي تخلطوها مع العسل البنات. هاي الخوت بنات ولا خوتي وخواتاتي، غادي تخلطوها مع العسل. قسما بالله الى هاد الوصفه هذه اللي كيعاني من المعده ومن حرق المعده واللي مسكين عنده مشكل غير كياكل خصو ديريكتومون ينوض، خصو يرجع داكشي حاشاكم، راه هاد الوصفه هي الحل الاخير. واخا غادي تجيكم باش نكون معكم واضحه، هذه غادي تجيكم واحد شويه ماره. الا عندك عسل الحر ديريه معاه، ما عندكش غادي ديري ديباني راسك بعسل عادي.
غادي تخلطيها صافي. من طحنات شدي شي قريعه ولا اش ما كان عندك وديري معاها العسل وتخلطيها، راه كتولي بحال هكا. كيفاش غادي تستعملوها؟ غادي تستعملوها كترش عليكم بزاف. غادي بحال الصباح كنفيق ناخدها على الريق، راها ماره باش ماشي من ديروها تقولوا لي حقه ما حقه، راها ماره ولكن راها حبيبه ورحمه قسما بالله العلي العظيم. انا شوفوا، انا غير ترحموا لي على الاب ديالي الله يرحمه ميت ليا، وعلى جداتي وعلى جميع المسلمين يا ربي، غتبقاو ترحموا عليا على هاد الوصفه قسما بالله العلي العظيم. انا تنحلف وغنعاود نحلف لكم. المهم غادي تستعملوها معلقه قبل الريق، واخا تجيك اخويا ولا اختي تجيك مره غير كولها لمده سيمانه، غير 3 ايام غيبدا يبان لك الفرق. معلقه قبل الريق على الجوع، ومعلقه ملي تبغي تنعس. فهذه الا كان عندك لا قدر الله شي ميكروب خايب في المعده راها غادي تداويك ان شاء الله، راها حبيبه كما قلت لكم. راه ما غادي تخسر لا 100,000 لا 200,000 لا. واحد السيده جارتنا قسما بالله العلي العظيم الا مسكينه شي تقريبا شي 1,500,000 ديال الدوايات، حيت المعده راه ماشي شي حاجه سهله المعده، حيت حنا تبارك الله كما تعرفوا التغماس وهذا الى اخره، فيدينا كديرها لينا بزاف. هاد الوصفه 5 دراهم وشويه ديال العسل كما قلت لكم وصافي، وغادي تتبعوها. غير الشيء الا هذه كتكمل المعده، راه غادي تحسوا بحال الشكل ديال، غتحس الا درتيها في لسانك تحسوا بها ماره، ولكن هي راه حبيبه ومضمونه والنتيجه وان شاء الله غادي تجربوها، وانا متاكده غادي تشكروني بزاف عليها. المهم البنات هادشي اللي كاين الخوت. قلت خديت قرار باش نولي نشارك معكم بزاف الوصفات، حتى نشارك معكم حياتي ووصفات اللي كتفيد. وكما غنعاود نقول لكم، انا هاد الوصفات اللي غنجيب لكم ما غاديش تلقاوهم في حتى شي فيديو، لان انا خيداهم من عند الجده ديالي ولا من عند الام ديالي، ومجربينهم علينا حنايا الاولين عاد باش نعطيهم لكم. هادشي اللي كاين حبابي. نتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم، ما نكونش فيا كثره البلا بلا. هادشي اللي عندي وهاد الوصفه ان شاء الله اللي مريض عافاكم الله يرحم بها الوالدين، بارطاجيوها مع صحابكم مع احبابكم. راه اللي مريض بالمعده وعطيتو هاد الوصفه قسما بالله الا حتى نتوما غادي تديو رحمه الوالدين. كان هذا هو الفيديو ديالي، ما سخيتش بكم والله العظيم، ما سخيتش بكم لان حسيت براسي بحال وليت كنفوج على راسي بيوتيوب، لان فريمون انا ما عندي مع من نهضر. فانتوما هما عائلتي الثانيه. يلا بسلام عليكم. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو تفعلوا الجرس. هذه ماشي ديالي، دي ناقله من عند عباد الله باش يوصلكم الفيديوهات الجايين. وما تنساوش تدعموني اكثر واكثر للتشجيع. شكرا لكم بزاف وبسلام عليكم. يلا باي باي.